أهلا بكم في حلقة جديدة من عالم الأغنام مع كريم. دايما أي مربي وأي صاحب مزرعة العلم والمعرفة عبارة عن خطوات، كل خطوة الواحد بياخدها في طريق إنه يعرف حاجة جديدة، الخطوة دي بتفتح له آفاق وبتخليه على علم بأحدث ما وصلت إليه التكنولوجيا والشركات والأدوات والحاجات اللي تقدر تساعده في شغله وتقدر توفر عليه وتقدر تكسبه وتعلي انتاجيته. الخطوات دي احنا بنمشيها دايما مع القناة، وان شاء الله هننقل لكم الخطوات دي ليكم برضو. بندعو الناس كلها ان هي دايما تزور اجدد المعارض سواء في مصر سواء خارج مصر، عشان دايما تطلع على الحاجات الجديدة اللي بتبقى في العالم. النهاردة احنا في معرض اجري اكسبو 2025. المعرض ده مقام في فندق جرين ديزرت دينا المعداوي كيلو 84 في طريق مصر اسكندريه الصحراوي. المعرض ده موقعه الاستراتيجي هام جدا. المعرض ده بيزوره ناس كتير جدا من المجال الزراعي عشان يتعرفوا على اخر جديد. بنناشد دايما القائمين عن المعرض ان هم يبداوا يحطوا الانتاج الحيواني في المكان ويحطوا له مكان ويحطوا له اجنحه، عشان مكان المعرض مكان استراتيجي ان احنا نبدا نعرض القطاع الانتاج الحيواني. قطاع هام جدا وبيهم المزارعين وبيهم الناس المستثمرة اللي بتزوروا المعرض. النهاردة احنا هنزور بنشوف حاجات مهمة جدا، بنشوف حاجات من المبيدات والحاجات اللي ما تبقاش بتعمل نسبة متبقيات في الزرع عشان ما تأذيش الحيوان اللي انا باكله بعد كده، ما تعملش مشاكل وتنزل في اللبن او في اللحمة. بنشوف احدث ما وصلت اليه التكنولوجيا في الري والحاجات دي. طبعا ده اهتمامنا في المرحلة اللي قبل الإنتاج الحيواني، مرحلة التغذية اللي احنا متفقين عليها إن هي مهمة جدا. فبنبدأ بعد كده نشوف إيه اللي وصل ليه الشركات دي من تكنولوجيات، من أدوات، من مبيدات حديثة، من مبيدات آمنة، من مبيدات حيوية بقدر استخدمها في مكاني في أمان. هنشوف، هناخد جولة وإن شاء الله نرجع نقول لكم إحنا شفنا إيه، وده كله هينعكس إن شاء الله بمعلومات علينا، وهينعكس بإذن الله على المعلومات اللي إحنا بنقدر نقدمها. تعالوا نشوف معرض أجري. مصر مكتوبة لابني وابنك وعلي